السلام عليكم الحبايب ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيده. المهم هاد النهار غادي ندير معكم واحد الكراتان بالبطاطا والدنجان والكفته بصلصه البشاميل، كيجي يا سلام يا سلام يا سلام. المهم هنا عندي الكفتة غنخليوها على جانب، وهنا عندي الدنجان. المهم الكمية اللي بغيتو ديروا على حسب افراد الاسرة ديالكم. المهم البطاطا والدنجان على حسب افراد الاسرة ديالكم ولا حسب ال moule اللي غادي ديروا فيه. كاين اللي يدير غير تبقى وحده، تبقى تاع البطاطا والدنجان والكفته ويدير صلصه البشاميل. كاين اللي يدير طبقات، تبقى يعني يدير تبقى تاع البطاطا ويزيد تبقى اخرى. المهم البطاطا غادي نديروها على شكل شرائح. المهم الخوت اللي ما اشتركش يشترك فضلا وليس امرا، والبصمه الفيديو وما تخطاوناش الاشعارات. جزاكم الله خيرا، نتمنى لكم يوما سعيد ان شاء الله. انا البطاطا غادي نديرها على هذا الشكل ونديرها في هذا المول. المهم الطريقة راها واضحة. المهم غادي نستمر هكا، ما نطولش عليكم الفيديو حتى نسالي. المهم البطاطا ديالي راني قطعتها شرائح وغادي نقليها، غندير لها انا نص طيبة نقليها ولا ديروها في الفران. المهم ديروا لها نص طيبة ومن بعد نقليها. المهم هنا عندي واحد جوج بصلات غادي نشلطهم، غادي نديرهم مع الكفتة. المهم كامل كتعرفوا تشلضوا البصله. المهم انا غادي نديرو مع الكفتة هاد البصله، نقلي الكفتة ديالي نخليها على جنب. المهم الخوت هي البصله ديالي غادي نديرها هنايا، غادي نشحر البصله ديالي ونزيد عليها الكفتة. والكفته ديالي راها déjà متبله فيها التوابل. المهم هنا غادي ندير غير شوية الزيت طيح لي البصله ديالي ومن بعد نزيد الكفتة. والبطاطا ديالي راني نقليها. الدنجان ديالنا حتى نبغيو نقليوه ولا نشويوه عاد ونقطعوه باش ما يكحل. الدنجان نديروه الشرائح، نديروه على هذا الشكل. المهم نستمروا هكا. المهم هنايا الدنجان ديالي درت عليها شوية الكمون وندير لها الملحة وغادي نقليها. اللي ما باغيش القلي يشويها، يديرها في الفرن ولا يديرها في الشوايه. انا تقريبا ساليت البطاطا، غادي نمشي للدنجان ديالي ان شاء الله. المهم المكونات ديالها واجدين. هاد الدنجان ديالي ها البطاطا راني درت لها شوية الملحة، طيبتها بلا ملحة. الكفتة ديالي ها هي، وغادي نمشي ندير معكم صلصه البشاميل. واحد صلصه البشاميل ساهله بلا زبدة. المهم عندي نص لتر حليب، عندي نص لتر حليب ما هو، وعندي واحد 3 د المعالق تاع الزيت. غادي نديرهم في الخلاط، وواحد 2 معالق تاع الفرص، وقبيصه تاع الملحة، قبيصه تاع الملحة. اللي بغى يزيد المنكهات يزيد، اللي بغى يزيد الابزار ولا انا ما على حسب الدراري ما بغيتش. واحد 2 فرماجات مثلث ولا مكعب ولا المهم اللي عندكم، انا الفرماج اللي كاين عندكم. وغادي نطحن مزيان. المهم من بعد ما طحنت مزيان، المهم اللي باغي يزيد الزعتر يزيد، اللي بغى يزيد الابزار يزيد، المهم نتوما الاختيار ديالكم. المهم غادي نديرها فوق النار. المهم انا هاد الطريقة كتجي زوينة. المهم غادي نديرها فوق النار ونرجع لكم. المهم هذه هي صلصه البشاميل ديالي كتجي، ما تخطروهاش مزيان، خليوها على جنب. غادي نجيبو ال moule اللي نخدمو به، نديرو واحد شوية صلصه البشاميل هكا. نديرو على هذا الشكل. غادي نجيبو البطاطا ديالنا وغادي نفرشوها. ونمشيو على هذا الشكل. المهم غادي نمشي على هذه الطريقة حتى نستف البطاطا ديالي كاملة ونرجع لكم باش ما نديروش الفيديو طويل. بقات هي راني درت البطاطا، غادي ندير الدنجان. اللي باغي يدير طبقه على طبقه صلصه البشاميل يدير. غادي نمشي على هذا الشكل حتى انا ندير الدنجه ديالي. المهم درت التفريشه تاع الدنجان. غادي ندير الكفتة ديالي، غادي نوزع الكفتة ديالي كاملة. خوتي راني زدت هنا شوية موتزاريلا باش تجي لي صلصه البشاميل ديالي معلكه. وغادي ندير واحد الطبقة نتاع صلصه البشاميل، والطبقة غادي نخليها للاخره. المهم اللي باغي تكون عنده صلصه البشاميل بزاف يدير يترو تاع الحليب. انا درت غير نص، كان متواجد عندي غير نص ودرتو. نتوما ديروا يترو تاع الحليب باش تجي لكم الصلصه داكشي. المهم غادي نستمر هكا، غادي ندير واحد شوية تاع الجبن، واحد شوية، الباقي نخليوه حتى الاخر. غادي نزيد الطبقة نتاع نتمنى يعجبكم الفيديو، بارطاجيوه مع الاحباب والاصدقاء، ما تنساوناش ب les likes على الخوت. دابا غادي نديرو البطاطا. غادي نفرشو البطاطا ديالنا كاملة ونرجع لكم. المهم زدت ديك البقايا اللي كانت بقات لي تاع البطاطا والدنجان، ودابا غادي ندير صلصه البشاميل. غادي ندير صلصه البشاميل كاملة. المهم هذا هو الكراتان ديالي، شوفوا كيجي يا سلام. ندير عليه الفرماج وغادي ندخلو الفران ديالي راه سخون. المهم غادي غير يشد راسو، راه كلشي طايب، كيجي يا سلام يا سلام. المهم خواتاتي ديروا الكراتان وردوا عليا كيما درتو الكعك الوجدي ورديتو عليا. ها نديرو هذا هو الكراتان ديالي، غادي ندخلو للفران يطيب ونرد. المهم هذا هو الكراتان ديالي هكا. شوفوا الفرماج، انا الفرماج حمرته، كيبغيوه محمر الفرماج، ما يبغيوش الفرماج غيدوب، كيقولوا لك حمريه هنا. المهم هذا هو الشكل ديالو. المهم غادي نقطع معاكم. كيجي يا سلام. المهم الخوت اللي ما اشتركش يشترك فضلا وليس امرا. شوفوا شوفوا كي كيجي يا سلام يا سلام يا سلام. شوف كيجي عامر. المهم كيجي على هذا الشكل، كيجي الشكل طبقات. نتمنى منكم تجربوه وتردوا علينا فضلا وليس امرا. جزاكم الله خيرا وبالصحه والراحة، وما نكونوش نشهيوكم. كيجي يا سلام بنين بنين بنين. المهم خليت لكم الراحة والهنا، الى اللقاء.